هذه تونس في الخريطة هيك في الوسط وصغيرونة، اللي هي بلاد صغيرة، حاجة ديما نسمعوها بالعمل استنسنا بها الفكرة هذه. من جهة أخرى كتاب الجغرافيا يعرف تونس يقول اللي هي بلاد إفريقية عربية متوسطية، تجي بين الجزائر وليبيا، ومن بعد تجي الليستة طويلة متاع النوامر، 12 مليون ساكن، طول السواحل 1150 كيلومتر، مساحتها 163 ألف كيلومتر مربع اقف غادي ترى اش معناها 163 ألف كيلومتر مربع؟ دولة مساحتها هكا تسمى صغيرة؟ هذا تيران متاع فوت. ناخذ استاد رادس مثلا، طوله تقريبا 115 متر وعرضه 75، دونك مساحته تقريبا 0.0085 كيلومتر مربع. كي تعمل حسبة تطلع تونس قد 19 مليون استاد رادس، معناها كل تونسي عنده تقريبا استاد رادس ونص. هاوش معناها 163 ألف كيلومتر مربع. كيف نقارنوا تونس بجيرانها، الجزائر 2.3 مليون كيلومتر مربع وليبيا 1.7 مليون كيلومتر مربع، نحكيو هوني على البلاد العاشرة وال16 من حيث المساحة. هذا اللي حسسنا اللي هي صغيرة. أما على قرابة 200 دولة موجودة، تونس تحتل المرتبة 92، الشيء اللي يخليها أكبر من شتر بلدان العالم. مساحة تونس أكبر من مساحة اليونان، وأكبر من مساحة سويسرا وأغلب دول أوروبا. مساحة تونس أكبر من قطر والإمارات والكويت والبحرين مع بعضهم، وتمثل تقريبا أقل شوية من نص مساحة ألمانيا وتجي في طولها، وثلث السوبرفيسي متاع فرنسا وخمس مساحة تركيا. باش نقولوا على تونس كبيرة ولا صغيرة لازم نقارنوها ببلدان أخرين في قارات مختلفة، وهنا شفنا لي تونس مش صغيرة. بورتان ماكش تستخيل تونس كي تشوفها على الخريطة صغيرة. إيجا نفسر لك علاش. هذه تونس في الكرة الأرضية، بما أنه الكرة الأرضية سفيريك فإنه تونس ماهيش مسطحة قد مقوسة شوية. باش نصوروها على خريطة مسطحة 2D يعني جينيرالمون نستعملوا تكنيك اسمها الإسقاط، لا بروجيكسيون كارتوغرافيك. كيفاش نصوروا خريطة بالبروجيكسيون كارتوغرافيك؟ هذه الكرة الأرضية، 1 ناخذوا شكل هندسي، إما السيلاندر ولا الكون ولا البلان، احنا باش ناخذوا السيلاندر. 2 نعملوا عملية البروجيكسيون للنقاط اللي في الأرض على السيلاندر متاعنا. 3 نختاروا الزوايا متاع البروجيكسيون، خطوط الطول وخطوط العرض. 4 نحلوا السيلاندر متاعنا باش يولي على ورقة مستوية. اي فوالا ولا عنا خريطة. كما تشوفوا باش نخلطوا نصوروا خريطة نستعملوا المات والهندسة والجيوديزي والتوبوغرافي والكارتوغرافي وبرشا علوم وتخصصات أخرى. أما فما مشكلة مع البروجيكسيون كارتوغرافيك، التقويسة اللي على السيرفاس متاع الكرة الأرضية تعمل ديفورماسيون لأشكال البلدان كي نعملوا بروجيكسيون على بلان مسطح. المشكلة هذه برهنها كارل فريدريش غوس بالحساب في التيوريما إغريد-جو. كان باش نحافظوا على حجم البلدان، فورمتهم مش تجي غالطة كيما خريطة جال بيترز، وكان باش نحافظوا على المسافات، لا الفورمة لا الحجم يجيو صحاح كل الخريطة هذه، وكان باش نحافظوا على فورمة البلدان حجمهم باش يجي غلط كيما الخريطة اللي نعرفوها واستنسنا بها الكل، خريطة ميركاتور. خريطة ميركاتور تنجم تخلق مشاكل كيما الديفورماسيون تاع أغلب الدول الإفريقية، على خاطر كل ما نقرب الخط الاستواء كل ما الدول تظهر أصغر من حجمها، كيما الجابون وكونغو الديمقراطية وكينيا اللي يظهروا أصغر بياسر من حجمهم. هي القارة الكل تظهر أصغر برشا من روسيا، ألوركو في الحقيقة هي تقريبا أكبر منها بمرتين. الخرائط موجودين باش يفهمونا العالم اللي نعيشوا فيه، وبما أنه ما فماش حل جذري يعطينا الحقيقة كاملة متاع حجم وشكل والمسافات فرد وقت على الخريطة مسطحة، فإنه الخرائط تأثر على نظرتنا للعالم. شكون أكبر، شكون أصغر، شكون الفوق، شكون اللوطة، شكون في الوسط. باش نفهموا صحيح من المعوج اللي قاعدين نستعملوا فيه هو لوتي ذا ترو سايز اوف، اللي يمكن من تحريك البلدان في الخريطة ويدبتيها للتقويسة متاع الكرة الأرضية، كيما عملنا هوني مع إفريقيا، وكيما نجموا نحركوا تونس من بلاصتها وهكا نعرفوا حجمها الحقيقي.